السلام عليكم ورحمة الله. بونسوار، كومون تاليفو؟ أهلا وسهلا بيكم طلبة وطالبات الثانوية العامة، يا رب تكونوا بخير مع جزء جديد ومراجعات نهائية. والنهارده امتحانات جديدة، امتحانات مهمة جدا متوقعة السنة دي إن شاء الله. في الأجزاء اللي فاتت كنا وصلنا مع بعض لحل موديل ديكزامان نيميرو 10. النهارده مع جزء جديد والمتوقع في امتحان الثانوية العامة 2024 وصلنا عند موديل نيميرو 11، نموذج امتحان رقم 11. تعالوا نشوف الامتحان بتاعنا النهارده بيتكلم عن ايه، وهنحل النهارده عدد كويس جدا من الاسئله المتوقعه، وهنشرح مع بعض التريكات ونقول الاسباب ونقول كل حاجه انتم محتاجينها. ركز معايا، امسك قلمك، معاك ملزمتك، معاك الشيت بتاعك، وعلى اليمين ورق فاضي عشان لو هتسجل اي نوت معايا، وركز في كل كلمه هقولها ان شاء الله باذن الله. امتحان الثانويه العامه معانا هنا مع مس محمد الجوهري واشطر باذن الله. الامتحان بادئ ب دوكومون مكتوب سير انترنت، يعني على النت. ديالوج ما بين بيير وعلي. بيير بيقول لعلي كون كومونس لي فاكونس ديتي اون ايجيبت. بقول لك يا علي الاجازه عندكم هتبدا امتى؟ علي قال له ايسي هنا لي فاكونس كومونس اون جوان. الاجازه بتبتدي في شهر جوان. جوان يعني ايه؟ شهر 6. داكور. اي il dure à plus près de 3 mois. près de 3 mois يعني تقريبا اجازه 3 شهور. بيير où vas-tu pendant les vacances؟ تروح فين في الاجازه؟ علي je passe les vacances entre le patinoire et la bibliothèque، ما بين ساحه للتزلج والمكتبه. je vais souvent chez mon grand-père à la campagne، وسافر غالبا عند جدي في الريف. بيير quel jour tu n'es pas à l'école؟ ايه الايام اللي مش بتروح فيها المدرسه؟ قال له je vais au lycée tous les jours sauf vendredi et samedi، يعني بروح مدرستي في الدراسه كل يوم ما عدا السبت والجمعه الاجازه. Tu aimes aller au cinéma؟ هل بتحب السينما؟ قال له نو. Je préfère le théâtre، بحب اروح المسرح. J'aime le contact direct avec les acteurs، بحب اشوف الممثلين وجها لوجه يعني. علي aime faire de la natation، de la escalade، du patin à glace، de la comédie. داكور. قال بيحب الرياضه، هو باتينوار يبقى باتان à glace. بنربط طبعا المكان، بنربط المكان بالرياضه بتاعته باتان à glace. علي va à l'école par semaine، لما بيكون بيروح الاسبوع كله ما عدا يومين يبقى بيروح كام يوم؟ 5 jours. علي va 5 jours، 5 ايام. علي ne préfère pas، علي لا يفضل le cinéma، la campagne، le parc d'attraction يعني الملاهي، le théâtre المسرح. قال له je n'aime pas le cinéma. en vacances علي aime aller à la plage، على كامباني الريف. لما قال جون بير عند جدي. اون ايجيبت في مصر لي فاكونس ديتي، اجازه الصيف، سون كام شهر؟ 3 موا يعني 3 شهور. علي ادور لا ليكتور القراءه، لا بانتور التلوين، لا ميوزيك، لي سبور اكستريم. داكور. هو قال لا ليكتور القراءه، لا بانتور التلوين، لا ميوزيك ايه السبور اكستريم. نرجع كده للدوكومون. هو قال هنا من ضمن هواياته جيم لو كونتاكت افيك لي زاكتور وجي بريفير لو تياتر، وكمان بيحب الكامباني. يبقى ممكن نربط المكتبه لا بيبليوتيك بكلمه لا ليكتور اللي هي القراءه. لا ليكتور اكتب جنبيها قراءه. دوكومون 2 quelle activité vous savez ou ne savez pas؟ ايه الانشطه اللي بتعرفوا تعملوها واللي مش بتعرفوا تمارسوها؟ مارتين عندها 17 من باريس بتقول ايه مارتين؟ je sais faire la cuisine، بعرف اطبخ. j'aide ma mère à préparer de bons plats، بساعد مامتي في تجهيز اطباق جيده. j'essaie aussi de dessiner les éléments de nature، وبحب ارسم الطبيعه. je n'ai pas jouer du piano، مش بعرف اعزف على البيانو. اندري عنده 6 من مارسيل بيقول جي سي راماسي لي زو اي دوني ا مونجي او لابان، لما بكون في المزرعه بعرف اجمع البيض واكل ارنب. جي نيس با مونتي ا شيفال، مش بعرف اركب خيل. الان 17 ليون بمدينه ليون، طبعا ليون هنا يا جماعه مدينه. بيقول جي سي جوي دو لا غويتار اي جوي ا دو جو فيديو، بحب اعزف على الجيتار والبلاي ستيشن. جو نيس با فير لا كوزين، لا اريد او لا اعرف عمل الطبخ. بيير عنده 18 من تولوز. قال له سبور سي ما باسيون، الرياضه هي ميولي. جو براتيك بوكو
de sport comme le tennis. بلعب رياضات كتير زي التنس، le football، le basket. Mais j'adore aller à la montagne. بحب جدا الجبل. En hiver, je n'ai pas faire du VTT ومش بعرف أركب دراجات جبلية. مارتين لا ميوزيك. n'aime pas ما بتحبش. préfère تفضل. adore تعشق. ne déteste pas لا تكره. لكن هي قالت إيه؟ ما بحبش الموسيقى. n'aime pas la musique. toutes ces personnes ont. كل الأشخاص ده عندهم le même âge نفس العمر. le même avis نفس الرأي. les mêmes goûts نفس الميول. les mêmes nationalités. طبعا لو خدنا بالنا ان باريس، مارسيل، ليون، تولوز دول 4 فيل فرانسيز، 4 مدن فرنسيه، يبقى هم نفس الجنسيه. اندري نيسبا. اندري لا يعرف. مونتي شيفال. دوني امونجو لابا. اللي على كامباني غمسيلز وقال ما بعرفش اركب خيل. مونتي شيفال. على مونتاني في الجبل. بيير بوفير. يقدر يلعب دو تنس، دو باسكت، دو فيتيتي، دو سكي. اصلا دي المناسبه للمونتاني. مارتين ادور كويزينيي. مارتين بتعشق نطبخ. بالنسبه لا نعرف. نو، وي، سي يعني بلا. شوف مارتين قالت ايه في الدوكومون. مارتين بتقول بريباري دو بون بلا، بعمل اطباق جيده. يبقى طبيعي بتعرف الكوزين، يعني بتعرف تعمل اطباق كويسه اللي هي ايه؟ وي طبعا. اندري اي اجي كو بيير. نشوف اجي يعني اكبر ولا اصغر سنا من بيير. اجي. نشوف الدوكومون بين اندري وبيير. يلا نشوف كده اندري قال ايه. اندري بيير عنده 18 18 واندري 16. يبقى اندري اكيد اقل سنا منه، يعني موا اجي. خش بقى على السؤال الجميل الجاي، المواقف اللي بيجي لنا 6 اسئله عليهم 9 درجات، كل سؤال بدرجه و3 منهم عليهم 2. Vous admirez la France. فودت. أنت معجب بفرنسا. هتقول c'est la dernière fois de visiter ce pays. Je vais répéter ma visite l'an prochain. أنا هكرر زيارتي العام القادم. Vous demandez un ami votre opinion sur la campagne. تسأل صاحبك رأيه في الريف. فودت. أنت تسأل. هتقول له quel est ton avis sur la vie de la ville. رأيك في المدينة. 2 jours à la campagne. que penses-tu. يومين في الريف إيه رأيك فيهم. Quel est ton avis sur cette chemise؟ رأيك في القميص. Quel est ton avis sur cette montre؟ رأيك إيه في الساعة؟ لكن طبعا إجابة ب. نغير اللون كده يا جماعة عشان اللون ده مش واكل مع اللون بتاع الشيت. Vous conseillez un ami qui a mal aux dents. تنصح صاحبك اللي عنده ألم في الأسنان. فودت تقول له va chez le dentiste. طبعا va il faut passer chez le dentiste. Vous avez soif. أنت بتشعر بالعطش. soif. فودت au serveur. بتطلب ايه من الخادم؟ une glace au chocolat. Je vais aller au restaurant. Je voudrais un autre sandwich. Apporte-moi de l'eau minérale. De l'eau minérale يعني ميه معدنيه. Vous êtes en retard. Vous donnez une explication. retard اكتب معايا معناها متاخر. انت متاخر على صاحبك فبتذكر السبب تقول له ايه؟ je me suis levé en retard. انا صحيت متاخر. j'arrive toujours en avance. بوصل دايما بدري. j'arrive toujours à l'heure. دايما بوصل في الميعاد. je me suis levé tôt. صحيت مبكرا. طالما ان انت يعني انت اتاخرت عليا اكيد صحيت متاخر. je me suis levé en retard. un ami vous invite. صديق دعاك à un match de football. لمباراه كره القدم. vous avez او vous excusez. وانت excusez بتعتذر. هتقول له laisse-moi réfléchir un peu. سيبني اتركني افكر شويه. داكور اتفقنا. جادور الفوتبول. باردون ما جامب اي كاسي. اسف رجلي مصابه. ما جامب اي كاسي. داكور يعني انت عندك الم تقول ما جامب اي كاسي. اون كومونس ايفير. خش بقى على الجرامير. احنا بنبدا الشتاء لو 23 ديسمبر. بص يا باشا الطبيعي ان فصول السنه تاخد حرف الجر اون زي اونيتي واونيفير في الشتاء، لكن ممكن فصول السنه تاخد الا ابوستروفي او لو لم تعبر عن الطقس. يعني انت بتقول احنا بنبدا الشتاء يوم كذا. اون كومونس ليفير. ليه ليفير؟ لان هنا بعد ايفير بيعبر عن التوقيت وليس حاله الطقس. يعني لو جاب لك فصول السنه بعدها جمله بتعبر عن الجو. اون ايفير الفي فخوا. اون ايتي الفي شو. اون اوتون الفي موفي. او برانتو الفي بو. زي ما انت شايف كده ان بحط اون قبل الفصول لما اكون بتكلم عن حاله الجو.
l'été est super الصيف رائع. l'hiver commence الشتاء ابتدى. le printemps commence en avril أو commence en mars الربيع بيبتدي في شهر مارس. فأنت هنا بتعبر عن التوقيت أو بتعبر عن صفة للفصل ده تحط ال apostrophe. l'Italie se trouve en Europe تسبق القارات كلها بحرف الجر en. Lucie c'est médecin. Lucille c'est une médecin. سؤال سهل جدا. Je vais téléphoner dans une heure. أنا هكلمك بعد ساعة. Je vais me téléphoner. Je vais te téléphoner. طب ليه مش هكلمه أو هكلمها؟ لأن تليفوني لو هتحتاج له أو لا هتاخد بدلها الوي أو لور. لكن تليفوني يجي معاه دايما كضمائر مو وتو والوي ولور ونو وفو. دي البرونو بيرسونال اللي ممكن تيجي مع فيرب تليفوني. il vient de faire دايما vient de الأصلية في الماضي القريب passé récent لما تلاقي فيرب فينير جاي بعديه فعل في المصدر. لا salade est bonne السلطة جميلة. mangeons beaucoup كل منها كتير. الكومة دي في الفرنسي معناه أمر. الأمر مع مين؟ مع تو. مع الأمر مع تو بياخد اس. المفروض ان انا بحذف الاس فيبقى الامر مونج. لكن عند وجود الضمير الشخصي اون اللي بيعود على الاكلات رجع الاس تاني عشان ما يبقاش في حروف متحركه مقابله بعضها في نهايه مونج واللي بعدها مونجون بوكو. Tu as encore une voiture؟ هل ما زلت عندك عربيه؟ قلت لي جي لا فوندو انا بعتها. سؤال حلو جدا. نو. il y a fromage. fromage هي واحده من الكلمات الشقيه اللي في اخرها لكنها مذكر تاخد دو فروماج يعني جبنه. زي ايه تاني؟ اكتب معايا. دو سكر دو كونكومبر دو بيور دو غرويور دو ديابولو منت. داكور ودو فروماج. يبقى عندنا فروماج سكر غرويور بيور ديابولو منت كل دي كلمات في اخرها لكنها اكلات مذكره. بوجاتهم فورم عشان تكون في لغه وطنيه. مونج ان بو دو تو كل قليل من كل شيء. ان بو دو تو المذكر. خلي بالك بو دو تو ده التعبير على بعضه معناه قليل من كل شيء. تو فو مونجي تحب تاكل. بيرسون تاكل حد على اساس ان انت زومبي. تو فو مونجي كالكان. تو فو مونجي ريان. تو فو مونجي كالك شوز. اوكي هقول لك تو فو مونجي كالك شوز تحب تاكل شيء ما لان ده الانسب للمعنى. Je viens d'Égypte تسبق الدول المؤنث بدو او ده ابوستروفي. هنحط طبعا ده ابوستروفي عشان ايجيبت فيها حرف فايل. خش على الميل عليه 3 درجات. سالو بكتب سالو. طبعا بيقوم مديك مقدمه كده بيتكلم عن نفسه ويقول لك جو سي كو تو باس دي فاكونس على كامباني. انا اعرف ان انت بتقضي اجازتك في ريف. طب عاوز مني ايه طيب؟ افيك كي تو فا على كامباني مع مين هتسافر؟ كاسك تو في لا هتعمل ايه هناك؟ طبعا صعبه جدا يعني هو حشري بيسالك عن حاجات شخصيه كتيره. هتبدا انت الميل تقول ايه؟ هتقوم انت عامل مقدمه شكلها عاملها كده. هو بيقول لك انا بعرف ان انت بتقضي اجازتك في ريف. هتقوم انت كاتب انا جو قافش الفيرب اللي فوق جو باس مي فاكونس بقضي اجازتي. جو باس مي فاكونس على كامباني افيك مع ما فامي مع عيلتي. كوما كاسكو تو في لا ماذا تفعل هناك؟ هتقول جو مونت اركب خيل شيفال اركب الحصان. طبعا حاجات كتيره جدا غير دي كمان. ممكن تقول جو في دو في تي تي. ممكن كمان تقول جو راماس ليزو بجمع البيت. جو دون ا مونجي لي زانيمو. جو دون ا مونجي او زانيمو باكل الحيوانات. جي فيزيت مي كوزان او جي جو افيك مي كوزان بلعب مع قرايبي. جي مي برومين دون لو شون. Je me promène dans le champ. Je fais du VTT. Je me promène avec mes copains. Je monte à cheval. Je nage dans le lac. Je me baigne dans le rivière. كل دي بسميها les activités à la campagne. الأنشطة في الريف. Écrivez 6 conseils à votre ami sportif. اكتب 6 conseils 6 نصائح لصاحبك الرياضي. Se lever يعني يستيقظ. entraînement التمرين. طالما في كلمة conseil هتبدأ الإجابة
ب tu dois يجب عليك، أو il faut يلزم، أو je te conseille بنصحك je te conseille. وممكن كمان ممكن تقول له il faut كمان مرة، أو ممكن تديله نصيحة بالإمبيراتيف زي ما نشوف الأمر دلوقتي. هتقول له أول حاجة tu dois te lever يجب إن أنت تصحى، تو تي او تي يعني بدري، احفظها. تمام. لونترينمون il faut aller يجب أن تذهب، à l'entraînement à l'entraînement يجب أن تذهب للتمرين، à l'heure في الموعد، à l'heure في الموعد. je te conseille de مثلا bien t'entraîner، je te conseille de bien t'entraîner بنصحك ان انت تتمرن كويس. il faut bien manger يجب ان تاكل كويس، et bien dormir وتنام كويس. il faut يجب ان انت être يجب ان انت تكون plus actif نشيط اكتر، et plus sérieux مجتهد اكتر. يعني serious يعني. ده كان موديل ديكزامان نمرو 11. نخش مع بعض على الامتحان رقم 12. حل كتير تبقى خطير. طول ما انت بتحل كل ما انت بتقرب للدرجه النهائيه. طول ما انت كسلان وتحلت امتحانين 3 كده لا. عايزين يا باشا نكسر ال 30 امتحان. 30 امتحان انا عامل لك كامب ضخم جدا حل امتحانات شامله. لو انت حليت معايا بفضل الله العدد اللي انا شغاله ده، ان احنا حلينا قبل كده في المحاضرات التاسيسيه وبعد كده خدنا المراجعات الشامله. كان كل محاضره بناخد فيها 3 امتحانات، عملنا 7 محاضرات مراجعه، مع كل محاضره كان فيها امتحانات وبنك اسئله. وصلنا في المراجعات الاساسيه تقريبا ل 20 امتحان، اصلا 20 امتحان. وهنا في الكامب ده اللي هو كامب المراجعه النهائيه اللي بنحل فيه مع بعض امتحانات اخر السنين اللي فاتت، حط لك 25 امتحان. يبقى انت يا باشا داخل دلوقتي كسرت ال 45 امتحان كده، وش هتقفل فرنساوي. الحل في الفرنساوي ماده حل، هو مش كيمياء ولا فيزياء ولا جغرافيا ولا تاريخ تقعد تقرا لي معلومات وكده، لا انت بتحل تطبق اكتر. طبعا مع احترامنا الكامل لكل المواد كلها لازم يتحل فيها امتحانات كتيره. طول ما انت بتحل امتحانات مره في مره مستواك هيرتفع. تمام كده. وقلت اكتر من مره الموضوع ده. بوكلت رقم 12 او امتحان رقم 12. سالو سارا، جو مابيل كارلوس فرانكو. تعال نشوف بقى مين كارلوس فرانكو ده. Je suis argentine. Je suis argentin. J'habite à Buenos Aires. اسم العاصمة أو المدينة اللي ساكن فيها. La capitale de l'Argentine, c'est un pays d'Amérique du Sud. هي بلد في أمريكا الجنوبية. À côté du Chili et du Paraguay. Notre langue nationale est l'espagnol. Et notre monnaie est le peso. Je passe العملة بتاعتنا يعني je passe mes loisirs à chatter avec des copains. بحب الشاتنج مع أصحابي de toutes les nationalités. Sur le Facebook, je parle français, anglais, allemand et un peu arabe. Un peu d'arabe. En vacances, je vais à la campagne avec ma famille. Ou la mer avec mes copains. Au futur, في المستقبل, j'aime être photographe. En hiver, في الشتاء, j'adore la neige sur la montagne. Je fais très bien de ski et du skat. بحب التزحلق في الجليد والتزحلق على لوح خشب. السكات يا جماعه اللي هو السكيت بورد، ده اسمه بالفرنسي سكات. اما السكي اللي هو صاحبنا عبقرينو ده ماسك كان عصا كان داكور ولابس البوينت اللي هو حزام التزلج، ده اسمه سكي. اون ارجنتين اون بارل، بنتكلم طبعا اسبانيول. اسئله كلها مباشره. اون فاكونس كارلوس ايمالي بيحب يروح على فوق الغابه، على كامباني ريف، وكلوب النادي، على مونتاني. تعال نشوف كده. هو قال في الفاكونس اهوت جي في الي على كامباني افيك ما فامي، الكامباني ريف. كارلوس ام بوكو لو طون، بيحب الطقس. اون ايفير في الشتاء، او برانتو، اون ايتي، اون اوتون. نرجع للدوكومون. او فيتور افيك لا مير، انا بيقول في الدوكومون جي في تري بيان دو سكي، جادور لا نيج.
التلج اهوت، اقفش تلج. نيج، طالما بيحب النيج يبقى بيحب الشتاء. ليفير، اسئله ربط بس سهله جدا. ليفير الشتاء. الارجنتين est un pays، هي دوله فين؟ امريك دو سود. امريك دو سود يعني امريكا الجنوبيه. قول معايا القارات كده. نمرو 1 l'Afrique، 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 l'Europe، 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 l'Asie، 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 l'Amérique du Nord، l'Amérique du Nord، l'Amérique du Sud، l'Amérique du Sud، l'Australie، l'Australie. دي كده les continents، القارات. كارلوس سي، كارلوس بيعرف جو فيديو، ناجي، اسكيي. دي الاكتيفيتي اللي قاله. À la montagne, Carlos fait de la natation, du camping, du ski, du patin à glace. طبعا du ski. تقول لي يا مستر الفرق بين باتان à glace وسكي؟ السكي بتتلعب في المونتاني، جبل وتلج حواليه بنعمل سكي. اما الباتان à glace عباره عن تزحلق في صاله مغطاه اسمها باتينواج او ساحه في الشارع، عشان بس ايه؟ صاله او مكان فيه تلج جوه المدينه. الرياضه اسمها ايه؟ باتان à glace. اما تزحلق في الجبل والرياضه اسمها سكي. adieu les voitures، يلا نركب عجله. ده كده مكتوب بفرانكو بيقول prenons le vélo، ما تيجي ناخد العجل. est une campagne lancée par le ministère de la jeunesse، يعني كامباني شركه او مؤسسه او فكره تم انشائها عن طريق وزير الشباب والرياضه pour encourager les citadins، لتشجيع المواطنين à utiliser le vélo، لركوب العجله. à laisser les voitures، وترك السيارات afin de réduire la pollution. réduire يعني تقليل التلوث. protéger l'environnement، وحمايه البيئه. bien sûr faire du sport، وايضا الرياضه. la première phase، المرحله الاولى de cette campagne a commencé dans le gouvernorat de Monofeia، كانت بدايتها من محافظة المنوفية. et s'est arrêtée cette semaine à sa deuxième station، الأسبوع ده دخلت في المرحلة الثانية من السباق وفيوم. représentant du ministère de la jeunesse de sport، d'accord، يتبنى هذه الفكرة وزير الشباب والرياضة de l'environnement et de la gouvernorat de فيوم، برعاية مين؟ برعاية وزير الشباب والرياضة ووزير البيئة وكمان محافظ gouvernorat، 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 gouvernorat يعني محافظ. du فيوم on participe à cette campagne، يعني شارك في هذه المنافسة. tout le monde برعاية ايه؟ وزير ووزير البيئة ومحافظ الفيوم. tout le monde en tenue sportive، كل الناس التزمت باللبس الرياضي. appris par une course cycliste، للمشاركة في سباق الدراجات. la course a commencé place عبد المنعم رياض وفيوم، ابتدى من المكان ده. et se termine devant le club de gouvernorat، وانتهى عند النادي محافظة الفيوم، يعني أمام النادي أو النادي المحافظة يعني. on souhaite faire cette course cycliste dans tout le gouvernorat d'Égypte surtout au Caire et Alexandrie، الأرب ابدو طبعا، ونتمنى إقامة هذا السباق في كل المدن وبالأخص القاهرة واسكندرية. أول سؤال on peut lire ce document. طبعا لما يكون مكتوب الأهرام ابدو، دي يا جماعة اختصار حاجة اسمها ابدومادير. الأهرام ابدومادير، ابدومادير. طبعا طالب لسه عندي قراءة قبل كده أهرام عبده، قلت له لا ده عند عبده الكلام ده. عبده ده لا، مش اسمها الأهرام عبده، اسمها الأهرام ابدو. ابدو يا جماعة اختصار كلمة اسمها ابدومادير، يعني الأهرام الأسبوعي، داكور. ودي جريدة مصرية، فبنقرا الدوكيمون فين؟ دون جورنال أو دون جورنال باردون. cette compagnie nous invite à، هذه الفكرة بتدعونا لإيه؟ faire du cyclisme. la course cycliste commence، بدأ فين؟ au فيوم. à منوفية، باردون، à منوفية، وانتهى في فيوم. c'est qui lance cette compagnie؟ le ministère de l'environnement، le gouvernorat de Fayoum، le ministère de la jeunesse et du sport، يعني وزير الشباب والرياضة. les participants à cette course ont porté، المشاركين في هذا السباق يرتدوا تونو دو سبور.
adieu les voitures وداعا للسيارات c'est-à-dire معناه vendre des voitures نبيع العربيات laisser des voitures نسيب العربيات utiliser des voitures نستخدم العربيات louer des voitures نأجر عربياتنا طبعا laisser des voitures ترك قيادة السيارات بشكل مؤقت يعني يقصد كده يبقى laisser نترك louer نأجر vendre نبيع utiliser نستخدم كلها أفعال تنفع بس طبعا الأنسب ده المواقف vous demandez à un ami l'heure de petit déjeuner انت بتسال صاحبك ميعاد الفطار il dit هيقول ايه في الاجابه je le prends à 20h باخد الفطار الساعه 8 بالليل je vais ramasser les œufs je prends le petit déjeuner quand je me lève بفطر لما اصحى quand عندما un ami vous demande la définition des sports extrêmes ما معنى رياضات خطيره c'est-à-dire هتقول ce sont des sports très dangereux vous conseillez votre ami qui se déplace à moto تنصح صاحبك بركوب الموتوسيكل vous dites تقول tu dois d'abord réserver un billet لازم تحجز تذكره j'ai fait de VTT avec le copain tu dois attacher la ceinture de sécurité لازم تربط حزام الامان tu dois mettre la casque élégant يجب ارتداء قبعه وجوانتي عشان الموتو امال سنتور يعني حزام ده لو قال لك هنا كلمه فواتور عربيه pour s'informer sur le prix du billet de vol بتسال عن سعر تذكره الطيران on دي بتقول combien coûte كم سعر un billet de TGV تذكره القطار السريع un billet pour le vol de Paris ça fait combien يا ترى تذكره لرحله جويه لباريس ثمنها كام بص هنا فول وفول تاخد بالك عشان ما تبقاش صباح الفول خلي بالك فول يعني رحله ايه جويه vous avez cessé d'aller à la forêt انت توقفت عن الذهاب للشجر الغابه يعني ايه السبب هتقول je n'ai pas jamais à la forêt ما بروحش ابدا الغابه je ne vais plus à la forêt يعني ايه je ne vais plus انا لم اعد لان انت بتقول vous avez cessé de توقفت عن يعني انت كنت بتعمل الحاجه دي vous décrivez بتوصف un ami la bonne alimentation بتوصف لصاحبك الطعام المناسب bien manger c'est manger un peu de tout هل الاكل المناسب تاكل قليل من كل شيء ولا n'y bois pas beaucoup de eau بتشربش ميه mange trop de aliments sucrés prends beaucoup de dessert j'ai acheté magazine hier كلمة magazine هي un magazine hier il s'est promené il السوجي il هو فالفعل في الباسيه كومبوزي هيبقى باسيه كومبوزي عادي من غير اكور ليه؟ لأن ده ماسكولين وده البريزو أصلا ما ينفعش je vais vous un cadeau je أنا vais فيرب aller الفعل اللي بيجي هنا يكون إيه؟ infinitive الفيرب في المصدر يبقى دوني quelle est la vraie cause de votre départ ما السبب الحقيقي لسفرك كلمة la vraie واضح إن هي فيمينا تتأكد علي prend رونج رتب الكومه دي يا جماعه اللي بعد علي او البوان ديكسكلاماسيون علامه التعجب دي اسمها ايه؟ بوان دوكسكلاماسيون بيجي بعدها ايه؟ الامبيراتيف في الامر الامر هو تصريف الفعل مع علي مع مين؟ مع التو لو كان بريمير جروب مجموعه اولى بياخد او اس فبحذف الاس اما لو كان دوزيام جروب بينتهي بالاس او المجموعه الثالثه بسيب الاس كما هي يبقى لو جالك امر شخص مفرد دور في الاجابه على حاجتين يا اما فعل في اخره او يا اما فعل في اخره اس طب هنا في او اس بحذف الاس يبقى هنا الاجابه رونج يعني رتب نو سوم الي اون فرانس احنا ما رحناش فرنسا ابدا جامي ابدا ريان يعني لا شيء بيرسون يعني لا احد ديجا يعني سابقا فوتو دو فروي تحب فاكهه قلت له وي جيم بوكو ايوه ام فيرب ايمي ادوري بريفيري ديتيستي بختار معاها لي برونو بيرسونال ديريكت الضمائر الشخصيه المباشره لو ولا ولي الكلمه دي جمع يبقى لي عارف لو مفيش ام كان في فيرب مونجي باكلها كنت قلت جيون مونج تاني بتستبدل الاكلات والمشروبات مع فيرب مونجي وبوار واشتيب اون اما لو جالك افعال الميول لازم تحط قبلها سي او دي ضمائر مباشره اما الاجراء دي بتاعت المكان بتعود على المكان
لو موا باسي الشهر الماضي il passé composé دور في الإجابة على فيرب être أو فيرب avoir plus participe passé زائد اسم مفعول. ils sont arrivés. il y a beaucoup de monde يوجد كثير من الناس. la gare dans la gare. dans حرف جر معناه في يجي بعديه أداة زائد المكان. chaque matin j'ai joué au football كل يوم الصبح بلعب كورة. واضح إن الفيرب هنا في البريزون. شك الإجابة بيجي بعدها أي كلمة تدل على الوقت والزمن بدون أداة. أما تو محتاجة له وتوت محتاجة لا وتو محتاجة ليه. يبقى الفرق بين تو وتوت وشك إن شك كلمة يأتي بعدها الكلمة بدون أداة. chaque jour tout le jour. chaque semaine toute la semaine. chaque année toute l'année. tu aimes la boxe هل تحب الملاكمة؟ قلت لي جيم السبور انديفيدوال بحب الرياضات الفردية والبوكس منها يبقى وي. Salut. Je sais que tu aimes beaucoup l'ordre. بعرف ان انت بتحب النظام. هتقول comment est ta chambre كيف تكون غرفتك؟ هتقول ma chambre يعني غرفتي et تكون rangée منظمة. Qu'est-ce qu'il y a dans cette chambre؟ ماذا يوجد في الغرفة؟ il y a يوجد il y a un lit سرير et une armoire دولاب. A plus. écrivez sur votre sport extrême préféré. اكتب عن رياضة عنيفة بتحبها. الفو يعني يجب. منتني الجبل. هتقول جيم أحب. لو سبور الرياضة. اكستريم et je déteste وبكره le sport classique. je fais أمارس du ski. لأن قال لك كلمة منتني الجبل هتقول je vais أنا أذهب à la montagne للجبل en hiver في الشتاء. il faut يلزم une corde حبل pour d'accord مثلا escalader escalader. je pratique أنا أمارس أيضا يعني إيه aussi le escalade c'est très motivant. يعني ايه motivant؟ هي رياضة شيقة. طبعا انت من حقك تكتب غير كده تزود تقلل براحتك حسب الفوكابولار المتاحة ليك. توصف الامتحان معاك ورقة المفاهيم تحاول تحفظ شوية حاجات من السبوك عشان تقدر تتعامل مع السؤال المقالي كويس. pour rester en forme لكي تبقى في اللياقة بدنية. امتحان رقم 13. لو matin صباحا au petit déjeuner prenez du céréales ou de pain bas. تناول سيريال وخبز جيد. de jus d'orange et de fruits. pour le déjeuner بالنسبة للغداء manger de la viande et du poisson préparé avec de l'huile d'olive. تناول في الغداء لحوم وسمك معد بزيت زيتون. le soir dîner légèrement. تناول في العشاء عشاء خفيف de la soupe de fromage blanc. prenez régulièrement de la vitamine C. ne mange pas de sucre ni de pâtisserie industrielle. يعني بلاش حلويات مصنعة. faites d'exercice régulièrement de vélo de jogging. ne prenez pas l'ascenseur. montez l'escalier à pied. ne buvez pas trop de café. ما تشربش قهوة كتير. سودو كومونو دون الوثيقة دي تعطينا ايه؟ نصائح يعني كونساي.
selon les documents on doit manger de la viande. يجب أن نتناول اللحمة au dîner ولا au déjeuner ولا au petit déjeuner ولا au goûter. الفيون طبعا au déjeuner في الغداء. selon les documents on ne doit pas manger beaucoup. لا يجب ان احنا ناكل كثير من الايه؟ سيريال برودوي سكري يعني حاجات مسكره. faire du sport est nécessaire. الرياضه ضروريه لايه؟ pour être عشان نكون malade on tard fatigué on forme طبعا في لياقه بدنيه. اسئله يا جماعه كلها سهله جدا. اسئله يعني مش محتاج ترجع للدوكيمون. لو سوار مساء on doit manger aliments. يجب ان ناكل اكلات ايه؟ tous les aliments كل الاكلات. trop d'aliments كثير جدا من الاكلات. beaucoup d'aliments un peu d'aliments un peu de قليل من. selon les documents حسب الوثيقه on doit يجب ان احنا علينا monter à cheval نركب خيل ولا monter l'escalier à pied يطلع السلم على القدمين monter la pyramide تطلع الاهرامات utiliser l'ascenseur طبعا monter l'escalier. décision en ligne نقاش على النت او محادثه على النت او نقاش. décision بيير بيقول de mon part بالنسبه لي je n'aime pas le cours de EPS. ما بحبش حصه الالعاب. on fait le même sport كل سنه كل مره بنلعب نفس الرياضات فوتبول باسكت جيم. je propose de pratiquer l'escalade. نفسي العب تسلق الجبال VTT rafting. on a besoin de moniteurs spécialisés. يعني محتاج مدربين خاص يكونوا بشكل خاص يعني برايفت كوتش. ce genre de sport nous donne l'énergie بتعطينا طاقه et de l'adrénaline. ça vous dit mes amis. ايه رايكم يا اصحابي؟ مارتين قالت c'est une bonne idée de faire ce sport au lycée. فكره حلوه نلعب هذه الرياضه في المدرسه. ce genre de sport est plus motivant que le sport classique mais ils sont dangereux. الرياضات دي خطيره. le professeur doit surveiller bien tous les élèves. والمدرسين يجب ان هم يتابعوا جيدا كل الطلبه. دانيال يعني بيير هنا قال بحب رياضه الاكستريم ومارتين اكدت رايه. دانيال بيقول جي سوي كونتر فوتر ايدي. انا ضد فكرتك يا بيير. je ne veux pas rentrer à la maison blessé. مش عاوز ارجع بيتي مصاب. c'est impossible pour les parents d'accepter ce genre. صعب جدا على الاباء يقبلوا هذه الرياضه. je suis pour les sports classiques. انا بلعب رياضات هاديه تقليديه. j'aime passer mon loisir au CDI pour lire. وبحب جدا المكتبه او غرفه الوثائق والمعرفه اسمها سونتر ديكومنتاسيون انفورماسيون. يبقى دانيال راجل مثقف وبيحب الرياضات الكلاسيك. مارتين بتحب رياضات الاكستريم وبيير نفس الكلام. سي اون انكيت سور. هذا تحقيق. انكيت اكتب جنبيه تحقيق عن. تحقيق عن ايه بقى؟ عن الرياضه. لوجو سبورتيف. لوجو سبورتيف يعني ميول الرياضه. بيير بروبوز ا سيز امي. بيير اقترح على اصحابه قال له كلوب suivre un régime faire de sport extrême voyager en France. يبقى faire de sport extrême. مارتين سابورت. مارتين تؤيد طبعا les activités extrêmes الانشطه العنيفه. تؤيد. pour دانيال vont refuser. مين قال؟ دانيال قال مين هيرفض فكره الرياضات العنيفه؟ البارون. البارون يعني الاباء اللي هو الاب والام يعني. est un de sport extrême. مين هنا من الرياضات العنيفه؟ le rafting التجديف. les amis discutent leurs avis. les amis discutent leurs avis en classe sur internet. ليه sur internet؟ لان قال en ligne في الاول. vous allez faire les courses à la place de votre mère. انت رايح تعمل شراء بدل من مامتك. فوديتا تقول je dois aller au supermarché. يجب ان اروح الماركت. vous conseillez votre ami qui a la jambe cassée. انت دلوقتي بتنصح صاحبك اللي عنده اصابه في رجله. هتقول له reste quelques jours. قولي خليك كام يوم كده على السرير او في السرير. un repas familial coûte cher. وجبه عائليه ثمنها غالي. vous exprimez votre colère. وبتعبر عن غضبك. فبتقول c'est moins cher. دي رخيصه قوي. vous ouvrez de plats à pas prix. بتقدموا اطباق رخيصه. oh là là c'est trop cher. oh là là c'est trop cher يعني غاليه جدا. c'est bon marché سعرها مناسب. vous encouragez votre équipe dans le stade. بتشجع فريقك في الاستاد. هتقول ne marquez aucun but. ما تسجلوش اجوان. passez le ballon à l'équipe adverse. بصوا الكوره للخصم للمنافس. allez tirer
bravo un but aller tirer bravo un but يعني بسرعة يلا جيب جوان. vous n'aimez pas le produit laitier فودت لا تحب منتجات الألبان هتقول je les prends pour garder une bonne santé بستخدمها عشان احافظ على جسمي. je ne bois jamais de lait ما بشربش لبن ابدا. je mange beaucoup de fromage باكل جبنه كتير. vous parlez d'une douleur physique بتعبر عن ألمك البدني تعب البدني تقول ما جامب مي في مال رجلي تقول لي ce sont des sports ايمي دي رياضات محببه. رغم ان سبور اس وايمي اس ومي اس لكن هتقول سو المفرد سو دايما بيجي بعدها فيرب اتر. ان لو سيكليزم الفيرب اللي معاه لو هياخد ام وادور التصريف طبعا ادور لان ام هنا مصرفه مع التو. لي كوبان دو سبور لو ويك اند فون فات فيزون في لي كوبان الى فيك اس فتاخد الفعل في اخره فون. ليه شوات رائعه جدا ساد فيست هذا الفيست او هذا الجاكيت جامد قوي. ايساي لا فيست فيمينا ايسو يعني لا بستبدل فيست بضمير شخصي. تيليسون او ليو دو جوي ذاكر دروسك بدل من اللعب. هنا تيليسون معناه ان انا بامر حد مع تو وبحذف الاس يبقى اي تو دي. j'utilise vélo pour me déplacer فيرب utiliser استخدم يجي بعديه اداه وليس حرف جر un vélo. il ne fait pas crabe de crabe النيجاتيف. il boit du thé هو شرب شاي وي et l'on boit. il mange parce que il a faim هو كل ايه عشان جعان il mange beaucoup. vous proposez bonne recette هنا صفة نعتية لما تلاقي حضرتك صفة جمع بعدها اسم جمع دول أصلية. الدو بتيجي امتى؟ قلنا أكتر من مرة مع النفي معاك كمية صفة نعتية مع النفي نو با معاك كمية زي بوكو صفة نعتية يعني صفة جمع بعدها اسم جمع دايما تحط دو الأصلية دي اسمها صفة نعتية يا جماعة. علي ام فيوم فيرب ايمي لولا لي ادوري لولا لي بريفيري لولا لي ديتستي لولا لي لو فيوم عشان هي مدينة مذكرة. سالو جو في فيزيتي لا فرانس اون ايتي كال طون فيتيل انا ازور فرنسا في الصيف الجو عامل ايه؟ هتقول اون فرانس في فرنسا il fait beau الجو حلو في الصيف ده حقيقي. كالمونيمون جي بو فيزيتي ايه الاثار اللي ممكن ازورها؟ هتقول تو انت بو تقدر نفس الفيرب ده فيزيتي تزور. المونيمون اثار جايبها جمع نكتب ايه؟ لا تور ايفل برج ايفل لا تور ايفل اي لو ميوزي متحف اللوفر اسمه لو ميوزي دو لوفر. Pourquoi le sport est-il important؟ ليه الرياضة مهمة؟ quel genre de sport vous pratiquez؟ أي نوع من الرياضة تمارس؟ كور الجسم سونتريني يتمرن. أول حاجة ممكن تقول الجملة دي تكتبها تاني تقول لو سبور الرياضة بتحاول أنت إيه؟ تقفش جملة من رأس السؤال كده هتزق معاك الدنيا. الرياضة إيه important الرياضة تكون مهمة important pour le corps للجسم. بص احنا خلقنا جمله بسيطه خالص من العنوان. هتقول بقى جو مونترين انا بتمرن او كلوب في النادي افيك مع ميزامي اصحابي. جيم بحب لو سبور الرياضه كلاسيك التقليديه. جيجو بلعب او فوتبول اي او تنس. ممكن تقول مثلا كمان
جو مونترين، انا بتمرن. جو مونترين مثلا 3 مرات. 3 فوا، فوا دي معناها مره. بار سيمين في الاسبوع. والاخر تقول اي جمله بسيطه، انا رياضي. جي سوي سبورتيف. خلي بالك ممكن جمل كتير جدا تتكلم ايه عن هنا. ممكن تقول برضو بتتكلم على مدربك. مون انترينير اي سيمبا. جيم بوكو ليكيب ناسيونال ديجيبت. بحب منتخب مصر. جيم بوكو ليكيب ريال مدريد. مون جوار بريفيري محمد صلاح. لو سبور اي تريز امبورتون بور لو كور. كده تقعد بقى تتكلم. ممكن تقول جي تيست بكره الرياضات العنيفه. جي تيست السبور اكستريم. عندك مليون جمله ممكن تنطلق وتعيش فيها حياتك طبعا. examen numéro 14. l'habitude alimentaire de français. العادات الغذائيه للفرنسيين. Pierre parle à ses amis égyptiens des habitudes alimentaires des français. Nous le français nous adorons tout ce qui est nourriture. بنعشق كل ما هو غذائي. Nous aimons faire la cuisine et nous adorons manger. Le matin صباحا au petit déjeuner est en général un repas assez léger. وجبة خفيفة. Nous prenons du café au lait et de pain avec de beurre. زبدة confiture. À midi الظهر pour le déjeuner. Les gens travaillent ou vont à l'école loin de chez eux. لكل الناس اللي بتشتغل او بعيد عن مدرسة، بعيد عن بيتها في المدرسة. المونج au travail ou à la cantine. بياخدوا الاكل في الشغل او في كانتين المدرسة. Après midi بعد الظهر vers 4 heures الساعة 4 on prend le goûter. ده بقى الوجبة الثالثة، يعني وجبة خفيفة. On mange un fruit, un croissant et des biscuits. J'ai des amis qui suivent un régime et ne mangent que de fruits. بيقول عندي اصحاب ما بياكلوش غير فاكهة. Ou un yaourt le soir. Vers 8 heures pour beaucoup de familles françaises. بالنسبة لكثير من الأسر الفرنسية le dîner est devenu le repas le plus important. العشاء والوجبة الأهم du jour. Parfois أحيانا je vais au restaurant avec ma famille pour prendre le dîner. بير هنا بيتكلم على les habitudes alimentaires. يعني ايه habitudes alimentaires؟ العادات الغذائية. Pierre va quelquefois au restaurant avec ses amis, ses parents. Quand on suit un régime، لما بنعمل رجيم، il faut manger يجب أن نأكل beaucoup كتير. tout يعني كل حاجة. un peu قليل. En France les élèves déjeunent. الطلبة بتتغدى فين؟ à la cantine. D'après ce document le français adore. الفرنسيين بيعشقوا la cuisine. Le goûter est heure. الجوتيه بيكون الساعة كام؟ 10 10 6 16 9 9 20 20. الجوتيه ده يا جماعة بيبقى الساعة 16 16 يعني الساعة 4. إيتام بريدويلي تيير. إيه من هنا منتجات ألبان؟ لو ياغورت الزبادي. Les Jeux Olympiques de la Jeunesse JOI. الألعاب الأولمبية للشباب اختصارها JOI. C'est une compétition بطولة sportive pour les jeunes de 14 à 18 ans du monde entier. للعالم كله. Ces Jeux ont lieu tous les 4 ans. بتتلعب كل 4 سنين. Les buts de JOI c'est encourager les jeunes. تشجيع الشباب de toutes les nationalités à faire de sport. Et suivre les valeurs olympiques. والالتزام بالقيم الأولمبية أو الشعارات الأولمبية. valeur يعني قيم أو مبادئ. Au programme de JOI برنامجها il y a de sport bien sûr mais il y a aussi un programme culture éducation. في برنامج ثقافي تعليمي. avec des concerts. في حفلات et des jeux d'interview ومقابلات صحفية avec des athlètes olympiques مع الأبطال الأولمبيين القدامى. Ce programme s'adresse aux athlètes ou des jeunes journalistes. موجهة لكل الشباب والصحفيين qui suivent cette manifestation. يعني manifestation احتفالية اللي بيتابعوا هذا الاحتفالية أو الحدث. Les Jeux Olympiques d'été الألعاب الصيفية comprennent 26 sports. فيها 16 رياضة comme l'athlétisme رفع الأثقال أو ألعاب القوة athlétisme. Le judo la lutte المصارعة le basket. Les Jeux Olympiques d'hiver comprennent 7 sports. الألعاب الشتوية فيها 7 رياضات. Le ski le patinage la luge يعني التزحلق جالسا. la luge يعني تقعد على جبل وتنزل كده اسمه لا لوج. peuvent participer aux Jeux. مين يقدر يشارك في هذه البطولات؟ les enfants الأطفال. tous les gens كل الناس. les jeunes الشباب. âgés يعني الكبار.
سي جو فيز افير موجهه لممارسه سبورت طبعا. او جو اي il y a aussi un programme يوجد ايضا برنامج كالتور يعني ثقافي. à travers ces jeux olympiques في هذه الالعاب الاولمبيه on apprend des valeurs نقدر نتعلم القيم الايه سبورتيف الرياضيه، شجاعه التعاون والحاجات دي. لو جو دو تي كومبرون الالعاب الثقافيه كام 26 26. لا لو بروجرام كالتور اديوكاسيون كومبرون البرنامج الثقافي يشتمل على دي كونسير حفلات، انترينمون تدريبات، رينكونتر سبورتيف لقاءات رياضيه، فد جزئيه حفلات تنكريه. اوكي رينكونتر سبورتيف لقاءات رياضيه. Vous voulez la bicyclette de votre ami انت تريد الدراجه بتاعت صاحبك. il vous demande la cause بيسالك عن السبب. هتقول له جيم لي كورس ا موتو بحب سباقات الموتوسيكلات. جي بفير دو لا كورس ا بيي عندي سباق جري. جي بارتيسيب ان كورس ا فيلو عندي مشاركه في سباق عجل. فوتر جومير جدتك بريبار دو بلا ديليسيو اطباق جميله هتقول عنها إلي بون كوزينيير هي طباخه جيده. لو فوندور فو ديموند لو بارفان بريفيري دو لا جلاس. فودت البائع بيسالك عن طعم الايس كريم المفضل. هتقول له دو جو فودري ان بول على اناناس. فو دوموندي لور دو لانترينمون بتسال عن ميعاد التمرين. فودت تقول كون كومونس لانترينمون اجوردي متى يبدا التمرين اليوم. فو كونسيي ان امي افون دو كوندوير لا فواتور بتنصح صاحبك قبل يقود السياره. هتقول له ايه؟ نو ريسبكت با لو فو ما تحترمش الاشارات. كوندوي بلو فيت سوق بسرعه. مي دي جون البس جوانتي. اتاش يعني اربط. لا سانتور دو سيكوريتي حزام الامان. Vous avez un rendez-vous avec un copain عندك ميعاد مع صاحبك. il n'est pas venu هو ما جاش. vous dites تقول j'ai rencontré mon ami قابلت صاحبي. je n'ai vu personne ما شفتش حد. mon copain arrivé à l'heure وصل في ميعاده. mon copain est arrivé en retard صاحبي وصل متأخر. هو je n'ai vu personne يعني أنا ما قابلتش حد النهارده عشان هو اوريدي ما جاش. il n'est pas venu. بوف تعترض. je suis أنا ضد كونترا ضد. لو قال لك هنا جينيال رائع تقول جي سوي بور. مون امي ايه صاحبي او صديقتي بتكون افوكا. فوتوغراف. فوتوغراف يا جماعه بتنفع إل وبتنفع ال. il m'appelle هو بيناديني. مي je n'écoute pas لكن انا مش سامعه. il يبقى le. tu ne m'appelles plus. tu ne m'appelles plus يعني مش بتكلمني. يعني ليه مش بقيت تكلمني؟ tu ne m'appelles plus ليه انت ما بقيتش تكلمني؟ معنى السؤال كده. كوا je n'ai visité en France انا ما زرتش حاجه في فرنسا. je n'ai visité rien en France. tu et moi احنا اتنين. tu وانا on s'occupe احنا مشغولين. si tu es fatigué لو انت مجهد repose-toi. monsieur je trouve ce match انا شايف الماتش ده حلو قوي. بو يعني جميل صفه. تري بو. تري يجي بعدها صفه. اما بوكو يجي بعدها اسم او كلمه وتاتي اخر الجمله من غير اسم من غير اداه. ما مير باس لاسبيراتور دون سا شامبر. هنا باسي جاي في ايه؟ في المصدر يبقى ده الفيرب ده فين؟ في المستقبل القريب او في الماضي القريب بس هو هنا فا للاجابه لان فيان محتاجه دو والدو مش مكتوب. لا شميز بلو جولي القميص اجمل. كو لو بول من البلوفر. مقارنه بلو يبقى لازم هنا كو. لازم يعني اجمل من او اكثر من. رحنا فين يا جماعه؟ ده عيب التكنولوجيا بقى. هنا بنقول سيز. لا احنا لسه فين؟ احنا في 14. تو نيم با لو سيكليزم ما بتحبش ركوب الدراجات. قلت لي جيم لو سبور دي كيب بحب الرياضات الجماعيه. سبور دي كيب الرياضات الجماعيه يبقى نو. سالو جو سي كو تو يام لي كامباني انا عارف انك تحب الريف. او تو باس لو ويك اند ديرنيير انا قضيت الاجازه اللي فاتت. هتقول جي
passé أنا قضيت le week-end dernier à la campagne كنت في ماذا فعلت؟ Je suis monté à cheval. Décrivez les ingrédients d'un plat de salade. اوصف مكونات طبق سلطة. هتقول أول حاجة je préfère أنا أفضل la salade. تمام. maman la prépare. ماما بتجهزه. au déjeuner في الغداء. pour faire عشان أعمل ce plat هذا الطبق. en achète بنشتري des légumes خضروات comme مثل les tomates et les carottes. on les lave بنغسلها bien كويس. on les coupe بنقطعها et on met بنضع du sel ملح et du citron وليمون. طبعا انت بتكتب يعني الموضوع يعني بسيط جدا. بتقول je préfère la salade بحب السلطه. maman la prépare au déjeuner مامتي بتجهزها في الغداء. pour faire ce plat لكي اعمل هذا الطبق on achète des légumes نشتري خضروات comme les tomates et les carottes طماطم وخيار او جزر باردون. on le lave بنغسل الحاجات دي كويس bien. on les coupe بنقطعها on met بنضع du sel et du citron. طبعا في اكتر من كده. ممكن تقول je mange la salade au déjeuner باخد السلطه في الغداء. ممكن تقول j'adore beaucoup ce plat بعشق هذا الطبق. ممكن تزود الخضروات بقى تقول des oignons بصل des concombres des carottes des oignons des poivres فلفل. d'accord. on met dans le plat بنضعه في الطبق et comme ça. وبكده نكون وصلنا لنهايه الفيديو الخاص بالدفوار بتاعنا او الاكزام بتاعنا باردون اللي هو الاكزام نيميرو 14 امتحان رقم 14. ان شاء الله نكمل مع بعض المره الجايه الامتحان رقم 15 مع بعض لغايه ما نوصل للدرجه النهائيه ان شاء الله. كنت معكم مستر محمد الجوهري. اشوفكم على خير. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. اشطر اب تعليمك بقى اشطر.